مرحبا شباب، مرحبا صبايا. اليوم في الاسبوع الثاني من التمارين حنرجع نلعب بالترتيب زي ما لعبنا امبارح. لعبنا صدر، اليوم علي انا ليجز امامي. حفرجيكم، حنحاول طبعا في تمارين لازم اعيدها، بس حعيدها بالطريقه ثانيه. يعني اليوم انا مثلا الاكستنشن الامامي حلعبه زي سوبر ست، حلعب اجر وبعدين اجرتين مع بعض. حلعب كمان جهاز الهامر اللي هناك، الدفاش اللي هناك حلعبه. انا لعبت المره اللي فاتت اجر عشان انا ما كنتش حاطط اوزان. اليوم بدنا نحط اوزان، حنلعب حنركز على الاماميات. 3 حلعب على سميث برضه اماميات. كمان ححاول العب طعن، بس مش عارف اذا يزبط معي ولا لا. عشان عندي الاصابه، مش عارف انه يعني اقدر اشيل الوزن لتحت ولا لا، عكس انه اكون حامل البار لفوق. بدي احاول انا اللي بقدر عليه العبه اليوم، وافرجيكم ايش الاداء الصحيح وايش التمارين اللي حنستفيد منها، وخليكم معنا للاخر. حنبدا بالتمرين الاول. زي ما حكيت التمرين اللي فات، انا ببدا يعني بحب دائما ابدا فيه اول شيء عشان احمي عضلتي، اهيئ العضله، احرك مفاصلي، ما ابداش اي ضغط عليها مباشر. 2 حلعب زي ما قلت لكم نظام سوبر ست، حلعب اجر مثلا 10 عدات 10 عدات، بعدين مثلا 8 10 اللي بقدر عليه الاثنين مع بعض. خلينا نشوف اول تمرين كيف حيكون. عضلة الاجرين في البطولات نقدر نحكي تقريبا 60% من النقاط عليهم. يعني لو كنت عندك احلى سيمتريه، كتاف، صدر، باي، تراي، وسط، معده، ويجي واحد واقف جنبك اقل منك بشوي بس اجريه احلى منك، او يعني مثلا اعرض، مفصلين اكثر، مشرحين اكثر، عمق عضلي، اكلك. فعشان هيك انا بستخدم من الشباب دائما بحاولوا يوم الاجرين يوم الخميس، عشان يجي يقول لك انا مستعجل، يلعب له تمرين 3 يسحب حاله ويروح. الاجرين عمود البني ادم، يعني هي انت ثابت عليهم، ايش بتقدر تعطيهم اعطيهم، لانه حيوقفوا معك في كل التمارين، في كل العضلات، في الجماليه، في كل شيء. بعد ما خلصت التمرين الاول اكستنشن امامي، حنلعب. المفروض ان هذا البار العبه بار امامي على سميث، اللي هي الحركه اللي احط البار على كتافي وانزل، بس مش حاضر طبعا عشان كتفي. ححاول العبه زي السكوات، بس اضم اجري اكثر، نظام 11، واكون مستقيم. لانه لو قدمت اجريه ولعبت على السكوات حجيب خلفيات مع الجلوتس اكثر من انه اجيب اماميات. فلا، بدي اجي اكون المستوى هذا، احاول انزل قدر المستطاع، نظام اجري ركبي تطلعش لبرا، لا تكون لقدام، واكون ايش نظام 11 هيك قريبين على بعض، عشان اعوض التمرين تبع احط البر على كتافي. اهم شيء لما انزل بنزل كاني قاعد على كرسي، ولما اطلع بفردش جراي على اخر ركبه، بعمل هيك ممكن تضرني هذه، اخليني محمل شوي على الاماميات. بعد ما خلصنا امامي على سميث، هنرجع لهذا اللي احنا بنقول عنه دفاش. حستهدف العضله الاماميه. طبعا زي ما اتفقنا، العضله الاماميه انه انا بحط اجري تحت، ونظام 11 رابع على بعض ولتحت، عشان قدر المستطاع اقدر اجيب العضله الاماميه. اليوم مش هلعب اجري، رح العب اجريتين مع بعض. هضطر احط اوزان، الشباب يعني ساعدتنا وجابت اوزان، هي بتجيب قاعده. المهم يعني نفس الاداء ونفس زي ما حكينا، برجعش ركبي برجعهمش على بطني لورا عشان ما اذيش عمود الفقري، وبفردش اجري على الاخر عشان كمان ما اذيش ركبتي. الحكايه هي تحميل، يعني الانبساط والخبط تبع الجهاز هذا مداه قصير، يعني يا دوب بطلع وبنزل، بفردش على الاخر ولا بنزل على الاخر. تمام.
خلينا نشوف. هي انا بحط اجري تحت. في اجهزه ثانيه يعني متوفره يعني عندي هلا حاليا، بتلاقيها خصيصا للاماميه بتجيب اكثر، يعني الزاويه تبعتها الوسع تنزل لتحت. فانا احيانا حضطر انه انزل نص رجلي تحت المسند هذا على اساس انه اقدر اجيب الاماميه. طبعا مصورنا ابى انه يطلع فوق الجهاز ويصورني من فوق، وهو طبعا مش خايف علي، خايف انه هو يوقع. مش مهم، دير بالك على الكاميرا، مش انت بتتعوض يا صاحبي بس الكاميرا بتتعوضش يا رب. طبعا نصيحة في أي تمرين، بس خاصة تمرين الإجرين، أي شعور عندك بيجي إنه بتحس زي بده يصير زي تمزق أو بتحرقك العضلة، زي مثلا بتحس زي كأنك سكينة جرحاك، حاسس إنك في زي تمزق بسيط، ما تكملش التمرين اللي فيه ضغط عليها عشان ما تضعفش الأمور. يعني أول ما تحس إنه في زي هيك زي اللمعة زي الشعرة، بتحس انه ممكن يصير معاك تمزق، وقف التمرين وغيره، لانه بيكون في حمل يعني كبير عليها. هي نصيحه انا بنصحها، يعني ما تتعبطش وتكمل التمرين بعدين تقول يا ريت ما كملت. طبعا المفروض يكون عندي كمان تمرين، بس الوقت سرقنا وعندي كارديو لسه ساعه مش حلحق. هلعب بس هلا سمانه. المره اللي فاتت لعبنا السمانه على الجهاز هذا، بدي افرجيكم المره هلا حلعب على السمانه على السميث، بس في شيء بدي احكي لكم اياه، خليك معي اياد. تعال شوف، في ناس بتلعب سمانه على الجهاز هذا، مش غلط، بس هل انا مع؟ لا انا ضد. ليش؟ لانه الحركه تبعته خطيره جدا. اول شيء بروح بيعمل لي هيك، بيطلع لي فوق، بيطلع الجهاز لفوق، بحط لي عروس اصابعه زي هيك مثلا، زي هيك، وباوزان طبعا، وبتلاقيه بيعمل لي زي هيك. طيب لو انا نقول الجهاز 100%، تعال بس اياد هذا شوي، لو انا الجهاز 100%، بس الجلد نعتبر البوت من تحت دايب، نعتبر الجلده دايبه، وانا وبعمل زي هيك فلتت الجهاز علي، ايش بده يصير فيها؟ هذه واحده، انا بحكي عن واحد مبتدئ، وحتى لو محترف ممكن يصير معاه الشيء هذا. واكثر الاصابات بتصير من يعني تركات بسيطه جدا، بكون غلطه يعني هي ثانيه الحكايه. فانا عندي حلول، عندي الجهاز اللي فرجيتكم اياه، وحروح العب على جهاز السميث. اذا انا ما عنديش الجهاز اللي بوقف وبطلع فيه لفوق زي السكوات، الهاك سكوات اللي هو بطلع لفوق، ممكن انا العب على السميث بيجيب نفس الاداء، ولا بعرض حالي لخطر ولا بعرض حالي لشيء. هذا بس بدي احكي لكم اياه، اللي كثير شباب بشوفها كثير بتلاقيه بحط لي اجريه زي هيك على طرف اصابعه، وبتلاقيه وحاطط له وزن بيعمل لي زي هيك وبحرك. طب لو مثلا جاله ستيب في اصابعه واضطر بده يسيب الجهاز، عشان هيك انا بقول بلاش منه. طبعا هاي اللي بحكي لك، يعني انا ما عنديش الجهاز اللي انا واقف انه العب زي هيك، بلعب وأمن على السميث. السميث بتحكم فيه بضل احسن من الحر، واحسن من طريقه الهامر اللي فرجيتكم اياها اللي الشباب بعض الشباب بيلعبوها. يعني بطلع فوق هيك، بحط الستاند تحتي. طبعا هيك مش حتيجي معي، ايش بعمل؟ بنزل بقدمها شويه، المهم انه اكون على طرف اصابعي. هيك بتضلها أأمن وأحسن، وبكره أحط وزن أكثر وأستمر. هيك بنكون خلصت تقريبا. أنا ناقص علي تمرين، بس زي ما قلت لكم فيش معي وقت، بنعوضها التمرين الجاي. طبعا زي العادة هلا عندي كارديو، حنلعب بكره ظهر، في حنجيب زوايا ثانية حنلعبها، حنشوف يعني إذا عندكم أي يعني تمرين معين شفتوه تسألونا ليش، إيش بيستهدف، إيش غلط ومش غلط، إحنا جاهزين. بتمنى تكون الحلقة عجبتكم. كالعادة تنسوناش في الاشتراك واللايكات والكومنتات، واي سؤال اي استفسار احنا جاهزين.